هادشي ما كاينش. راه حمانا ما كيجيناش غريب في هذا le jeu ديالو، surtout في العين وفي الخليج، ديك la technique اللي عنده. ما انا ما جاتنيش غريبه. انا حاجة واحدة اللي نقدر نقول لك، يمكن الناس بزاف غتكلم على رحيمي، انا غادي نفوت رحيمي ونمشي نتكلم على يوعري، على باه سي محمد. الحاج. علاش غنتكلم عليه؟ علاش غنتكلم على واحد الانسان اللي حياته كاملة فناها في terrain الرجاء، مع les jeunes، مع كل شيء، اللي حياته كاملة هو الدار ديالو محلوله، اللي حياته كاملة هو واحد من غير chargé de matériel في الرجاء ولا هذا منقب. وهذه ما كانش عند كل شيء. حنا كان عندنا واحد الشاكي في terrain الوداد عنده نفس هذه المهمة هذه، هو عنده ساكن في ال terrain، كيقدر يقابل لك ال gazon، تيقدر يقابل لك اللعابه، تعرف les jeunes كاملين اللي كاينين تما. سي محمد، اش غنقول لك؟ الله يطول ليه في العمر، الله يعطيه صحته. اولا ما تنساش هذاك الولد ملي كان صغير كان كيشوف دولمي حدا الله يرحمه، بوينيني، بتي عمر، دريس عشا، كاع اللعابه اللي ما خلا ما شاف. كاع اللعابه كانوا كيدخلوا للدار وكيجلسوا عنده في الدار تما في ال terrain وكيتغداو. حاضر السملالي الله يرحمه، المعطي بوعويد الله يرحمه، يعني دار ديال الكره. اذا هذاك السيد غنفرح ليه انا اكثر، بحال الله جازاه على ذاك العمل اللي كان كيقوم به، وهذا العمل اللي كان كيقوم به خرج ليه فيه واحد الوليد الحمد لله اللي دابا راه هو كيلعب الكره وهذا، وعنده وليد اخر تا والله. انا هاد الناس تنفرح لهم، لان ضاربوا تماره، تقاتلوا مع الفرقة ديالهم. هو باقي مسكين تما، رغم انه واحد الوقيته تسمعات على انه باغيين يخرجوهم تما وعدد كبير ما غاديش يقبلها. واحد السيد اللي انا كنظن هذا الشيء اللي قلتي كامل بحال واحد المكافاة من عند سيدي ربي ديال انه عطاك الله واحد. حتى هو، ولكن ما تنساش القضية، حتى هو واحد السيد اللي انا صديق ديالي واللي بغيتي، كان الحمد لله الا تلاقينا بحال شفت اخي خويا الكبير ولا بحال شفت الوالد ولا بحال، لانه كنعرفوه شكون هو اصلا، شكون هو يوعري. يعني ما كيعرفش هذا السيد هذا راه انسان مسكين جزاه الله على قبل، راه ضحى مع وليدات الناس. راه شحال من واحد في الرجاء دابا انت خصك تسنى مدير ديال الملعب وال directeur technique وخو directeur technique، وغنمشيو نجيبوا واحد خينا من الالمان وغنديروا، وحنا راه كان عندنا حدانا ناس خدامين عطيهم الله واحد الرؤية وعطيهم الله واحد الشوفه وعطيهم الله واحد، ما بقيتيش غادي تلقاهم. والله العظيم انا سولت، غادي يهضر على رحيمي. سولت واحد السؤال، انا باغي نهضر على رحيمي. لا بلا، سولت واحد السؤال، مشيت بغيت نمشي معاك فخر الدين، ولكن ديتيني واحد الجانب عاوتاني جميل مزيان، عاوتاني الواحد يتفكر بحال هاد الناس. ليا الطريقة ديال الماتشات اللي كتلعب، مع من كتلعب، هذاك الشيء كله خليه في العين. ولكن بلاتي. خاص. عافاك عافاك عافاك. وانا جيك، انا جيك، انا جيك. كنهضر لي، كنهضر على الشامبيونز ليغ اسيا. انا جيك، انا جيك، انا ماشي الدوري الاماراتي. انا جيك، انا جيك، انا جيك اموني. هادشي كاع اللي غتقول لي انا متفق معك. انا قلت لك راه جبت لك ملي قلت لك اسيا وقلت لك العين، راه عطيتك انا la qualité ديال le jeu ديال les joueurs اللي بغيتي. كيبقى دائما هذيك المنطقة تختلف عن منطقتنا. نهائيا. بغيتي ولا كرهتي، بالملاعب ديالها، باللعب اللي كنقولوا حنا ديك هناك سذاجة عند بعض اللاعبين الان حاليا في هاد اسيا، باقي في دوك كوريا وباقي في داك الشيء، تقدر دير شي feinte وهذا. انا نقول لك اش كاين، حيت داك الشيء اللي بريزيل دابا اللي كيلعبوا في كوريا لا يتصور، عب le strict minimum ديال الكره فاردين راسهم تما في البطولات. ما عليناش. دابا رحيمي الحمد لله عنده ديك l'ADN ديال لاعب كاس افريقيا ديال المحليين، لاعب بطوله ديال المغرب. كاين اش كيبقى؟ تيبقى انا كيفاش غادي نوظف راسي وكيفاش المدرب ديال l'équipe nationale غيوظفني، واش هي المسائل اللي غادي يعطيني، واش غادي يشجعني ويقول لي انت libre، بحال ملي كنعطي انا نبدا نحس براسي وصلت لذاك le niveau ديال ce n'est plus رحيمي اللي عام عيطين ليا ندخل ما ندخلش، لا، نبدا نجي comme رحيمي. Donc خاص هذا الجانب هذا ديال الثقه، انك راك ماشي حيت كانوا كيغوتوا كيقولوا كذا كذا، راك وليتي غادي تجي ان شاء الله انت في الصف ديال الحكيمي وديال زياش وديال مرابط وديال راك t'es un grand، انت un grand joueur وهذا وهذا، وكنقول لك عاوني. وكنسلم لك وكنقول لك voilà، حنا راه محتاجين لك رحيمي، وبغيت داك le jeu ديالك ودوك الاختراقات وبغيت. ماشي شي حاجة صعيبه. كيبقى الماتشات ديالنا مع زامبيا ومع الماتشات ديال l'Afrique كيكون شوية صعيب، لا في الملاعب، لا في التدخلات، لا في ديك le système de jeu اللي كيلعبوا به هادو ديال 8 défenseurs وصحاح، وكيبداو les casseurs، ما كيلعب لا كره لا والو، تيحيدك هو على الكره. هذا كتلقى شوية ديال الصعوبات، كتبغي دير un dribble كتمحان، كتبغي دير هادشي اللي كاين. وبطبيعة الحال في انتظار الاعلان على اللائحة ديال المباراتين ديال الفريق الوطني المغربي امام زامبيا والكونغو اللي غادي تعلن عليها غدا ان شاء الله. وغدا غادي في هذا الوقت غتكون عندنا la liste. ان شاء الله. وانا ذاك الله يكون في عون وليد الركراكي بهاد اللعابه اللي كاينين دابا، بهاد حتى ال moral عاوتاني، كل واحد راجع champion، كل واحد راجع. نتمنى ان الامور في هاد la date.